والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين نبينا ومولانا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه نجوم الهداية والإيمان واليقين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أيها السادة الكرام وإخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني في هذا المؤتمر الكبير وحفلة المنتخبين من علماء الأقطار الإسلامية للبحث حول مشاكل المسلمين اليوم